إلى كل من يستمع ويتأمل. هناك أقدار في الحياة عليك ألا تستعجلها. تمهل وتذكر أن ما قدر لك سيأتيك أينما كنت. علمتني الدنيا ألا أطلب من الأشواك أن تفوح عطرا، ولا من الصحراء أن تنبت زهورا، ولا من فاقد الإحساس أن يهتم بالشعور. العطاء دون طلب يكون أعظم، والحب دون شك يكون أروع، والصداقة دون مصالح تكون أصدق. ليس من الضروري أن تصاحب عددًا أكبر من الأصدقاء لتثبت شخصيتك، فالأسد يمشي وحيدًا، أما الخروف فيمشي مع القطيع. احفظ كرامتك ولا تكن ثقيلًا على أحد، فمن يريدك يبحث عنك حتى بالزحام، ومن لا يريدك لن يراك ولو كنت أمامه. عش كريما بذاتك. فكر فيما عندك وليس فيما ليس عندك، فإن ما عندك من كرم الله، وما ليس عندك من حكمة الله. وإذا سئمت من الوجود لبرهة، فاجعل من الواو الكئيبة سينا. وإذا تعبت من الصعود لقمة، فاجعل من العين البئيسة ميما. عش حياتك على مبدأ كن محسنا حتى وإن لم تلق إحسانا، ليس لأجلهم بل لأن الله يحب المحسنين. إشارة لك: غدا ربك سيأذن من فوق 7 سماوات بانتهاء تعبك، فاستبشر خيرا وقل يا رب. لا تسمح لأحد أن يعاملك بمزاجه المتقلب، إما أن يعاملك بما يليق بك أو دعه لمن يليق به. إياك أن تتكئ على أحد فتسقط حين يمضي ثم لا تستطيع النهوض. من يراك بعين التعالي فانظر له بعين التجاهل، ومن يراك بعين التواضع فانظر له بعين الاهتمام. امنح كل واحد حجمه، لا أكثر ولا أقل. يساء فهمك بين الناس أحيانا، فيخلقون لك الأوصاف ألوانا، فقد تكون ملاكا عند بعضهم، وقد تكون بعين البعض شيطانا. طبائع الناس شتى وهي أمزجة، ولن تطيق لها بالفهم إمكانا، فلا يغرك مدح لو أتوك به، ولا يضرك ذم كيفما كان. لا يعرف النفس شخص مثل صاحبها، فكن لنفسك في التقييم ميزانا. من الخطأ الاعتقاد بأن المرأة تزهر في سن معين وتذبل في سن معين، ولكن الحقيقة أن المرأة تزهر مع رجل طيب وتذبل مع رجل سيء. افعل ما يسعدك، العمر يمضي والأيام لا تعود. القلوب الطيبة كالذهب لا تصدأ أبدا، حتى لو أنهكها التعب بمجرد مسحها بكلمة جميلة يظهر بريقها مرة أخرى. ما أجمل هذه العبارة: من سار بين الناس جابرا للخواطر أدركته العناية ولو كان في جوف المخاطر. كم قائل يا ليته ما قال، خلط الكلام فأخرج الأوحال.
لو كنت للحمقى أنصب حاكما لوضعت في أفواههم أقفالا. لا تنس أبدا 3 أشخاص في حياتك: من قدم إليك المساعدة في أزماتك، ومن تخلى عنك في أزماتك، ومن وضعك في الأزمات. خطوات الراحة: لا أعلم، لا أسمع، لا أرى. لا تعطي الأحداث فوق ما تستحق، ولا تبحث عن قيمتك في أعين الناس. ابحث عنها في ضميرك، فإذا ارتاح الضمير ارتفع المقام، وإذا عرفت نفسك فلا يضرك ما قيل فيك. النعمة تحتاج إلى شكر، والبلاء يحتاج إلى استغفار، فمن شكر وصبر واستغفر نال السعادة. إذا ظلمك أحد فلا تنتقم منه، بل راقب من بعيد، فسترى القدر، فالقدر يبدع في تصفية الحسابات. إلى كل من يستمع ويتمعن: اللهم اجعلنا خفيفين النفس لا نؤذي أحدا، وطيبين اللسان لا نجرح أحدا. اللهم اجعلنا ذكرى طيبة لكل من عرفنا، واجعلنا مثل غيمة مرت ثم روت ثم أنبتت نباتا طيبا. وارزقنا اللهم حسن الخاتمة والجنة يا الله. إلى اللقاء.